حياتي بدي احكي معك بموضوع. انا ما عم بقدر نام بالليل، شخيري. شو؟ لبيط؟ لبيط شو؟ لبيط حياتي. انا عم لبيط؟ ننزل وبنفلت بهالاحياء ومندق على البيوت. عيلة ع فرد ميلي. انا مين؟ فرحان. قل لي شو اسمك؟ والله يا حياتي القصة انه ما حدا بيعرفه. شو؟ الأحد بعد الأخبار على LBCI وال LDC.